السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي وجيه العسكري. اهلا بيكم مع درس جديد من دروس تعلم الاكسل فيجوال بيزك. في الدرس بتاع النهاردة هنتكلم عن الترقيم التلقائي في الاكسل. يعني ايه الترقيم التلقائي في الاكسل؟ زي ما حضرتك شايف هنا في مجموعة اسماء وقدامهم ارقام مسلسل. الارقام ماشية معايا من 1 لغاية 11. نفس الكلام هنا برضو الارقام ماشية معايا من 1 لغاية 11. لكن لو انت جيت في يوم من الايام وحبيت تحذف اسم من الاسماء دي، بتعلم على الصف كده وتضغط ديليت، اوتوماتيك الصف بيتحذف معاك. بس لو جيت بصيت هنا هتلاقي الرقم ده 5 وبعد كده 7. ليه؟ لان احنا حذفنا رقم 6. هو ده موضوع درسنا النهاردة، ازاي نحذف صف من غير ما يأثر على ارقام المسلسل. خلينا الاول نرجع الشيت لطبيعته زي ما كان. هنعمل الموضوع ده بطريقتين، وهنتكلم عن مميزات وعيوب كل طريقة. ايه الطريقة الاولى؟ هقول لك تعالى في الصف الاولاني ده وهنكتب معادلة بتجيب لي رقم الصف. يعني الصف ده عندك هنا باين ان هو رقم 5. لو انا جيت قلت هنا بتساوي رو وفتحت قوس وقفلته وضغطت انتر، اوتوماتيك على طول قالت لي الصف ده رقم 5. طب بس انا عايز اخليه 1. هضغط على نفس المعادلة بتاعتي برضو وهقول له ناقص 4. مش الصف بتاعي رقم 5، انا بقول له هنا هات لي رقم الصف واطرح منه رقم 4 واضغط انتر، هيقول لي المسلسل ده هيبقى رقم 1. لو انا جيت سحبت المعادلة بتاعتي كلها للاخر هتلاقي المعادلة بتاعتي كلها اتطبقت على الصف كله. طبعا انا بعمل لك الكلام ده على 10 11 اسم، لكن انت ممكن تعمله على 500 600 اسم او مليون اسم زي ما انت عايز. تعالى كده نحذف اسم وهنلاحظ الفرق بين الجدول ده وبين الجدول ده. هاجي على رقم 5 من هنا احدد الصف وهعمل له ديليت، هتلاقي الصف اتحذف معايا لكن ارقام المسلسل ماشيه مظبوط. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. لكن لو جيت هنا بصيت الراجل ده المسلسل بتاعه 4، اللي بعديه المسلسل بتاعه رقم 6. في الجدول ده علمتك تعمل تسلسل تلقائي عن طريق معادلة رو. معادلة حلوة مفيش كلام، ولكن عيوبها ان اي حد يجي يعمل لك ديليت للمعادلة هيبوظ لك الشغل كله. طب خلينا نعمل موضوع التسلسل التلقائي في الجدول ده عن طريق الفي بي اي. وبصراحة انا برجح الموضوع ده ليك. ليه؟ لان المعادلة ممكن اي حد يحذفها لك فهيبوظ لك الشغل بتاعك كله، لكن الكود مش هيقدر يعمل لك فيه حاجة، وخصوصا لو انت قافل محرر الاكواد بتاعك. خلينا نرجع الخلية دي زي ما كانت. هسحب معادلة رو انزلها فيها عشان تظبط معايا. خلينا نرتب ارقام المسلسل بتاعتنا في الجدول ده ونروح بعد كده نعمل الكود بتاع الفيجوال بيزك بتاعنا. بتروح لمحرر الاكواد بتاعك ازاي؟ عندك زرار هنا اسمه ديفلوبر تاب، بتضغط عليه بيظهر لك على الشمال حاجة اسمها فيجوال بيزك. لما بتضغط عليه بيدخلك لمحرر الاكواد. ولكن المشكلة هنا هتكتب الكود بتاعك فين عشان يسمع في الشيت على طول. انا شغال في شيت 1 فهروح لشيت 1 اعمل عليه دبل كليك هيوديني لمحرر الاكواد بتاع شيت 1. ولكن لازم تختار اسم الشيت من هنا وتتأكد ان الحدث بتاعك سيلكشن تشينج. يعني ايه سيلكشن تشينج؟ يعني كل ما هتعمل كليك في الشيت بتاعك الكود هيشتغل اوتوماتيك. اول حاجة لازم تعملها لازم تعمل لاست رو، لان انت شغال على 10 اسماء، مش معقولة الكود بتاعك هيشتغل على مليون صف. الكود ده هيريح الشيت بتاعك ويخلي العملية تتم في ال10 صفوف اللي احنا كاتبين فيهم الاسامي. لو انت كاتب 100 اسم هيشتغل على ال100 صف اللي انت كاتب فيهم الاسامي. كل ما هتزود وكل ما هتنقص الكود هيبقى مطاطي معاك. طب هنعمل اللاست رو ازاي؟ اول حاجة هتكتب دم ال ار دبليو وتضغط انتر، ولازم تعرف اللاست رو بتاعك هيبقى شغال في شيت ايه وهيشتغل على عمود رقم كام. الموضوع ده هيتطلب مننا ان احنا نرجع للشيت بتاعنا عشان نشوف العمود اللي فيه ارقام المسلسل بتاعتنا رقمه كام في الشيت. نرجع للشيت بتاعنا تاني. ده العمود بتاعي اللي هو فيه ارقام المسلسل بتاعتي، عايز اعرف رقمه كام. انت ممكن تعد من اول العمود ايه لغاية ما توصل، ولكن انا هعلمك طريقة حلوة تقدر تجيب بيها رقم اي عمود في ثواني. هتكتب المعادلة دي بتساوي كولوم بتظهر عندك بالازرق، اعمل عليها دبل كليك واقفل القوس
واضغط انتر. قال لي العمود ده رقم 9، يبقى هروح اعرف اللاست رو بتاعي ان هو شغال في شيت 1 وهيشتغل منلي على العمود رقم 9. يلا نروح للفيجوال بيزك بتاعنا تاني. هاجي هنا اعرف اللاست رو بتاعي، هقول له يا لاست رو بتساوي شيت 1 دوت سيلز وافتح قوس، قول له روز دوت كاونت كوما، واكتب رقم العمود بتاعي اللي الكود هيشتغل فيه اللي هو العمود رقم 9، واقفل القوس بتاعك وقول له دوت اند، يعني انزل لغايه اخر صف فيه بيانات في العمود 9 وقف، ما تنزلش وما تتعبش نفسك في المليون صف، وافتح قوس تاني وقول له اكس ال اب واقفل القوس دوت رو واضغط انتر. بعد كده هعمل حلقه تكراريه وهقول له فور اي بتساوي من 5 تو لاست رو، يعني من الصف الخامس لغايه اخر صف فيه بيانات في العمود رقم 9. وتعالى شويه كده اقفل النكست اي. ليه من 5؟ تعالى كده نرجع للشيت بتاعنا تاني. اول رقم عندي اللي هو رقم 1 ده في الصف الكام؟ في الصف الخامس، يبقى انا هشغل الكود بتاعي من الصف الخامس لغايه اخر صف فيه بيانات. لو انت كتبت حاجه هنا الكود هيشتغل عليها، لو انت مسحت كل ده الكود هيجي لاخر خليه فيها بيانات في العمود رقم 9 ويقف. طب بعد كده هنعمل ايه؟ تعالى نرجع للفيجوال بيزك تاني علشان خاطر نكمل الكود بتاعنا. العمود بتاعنا رقم كام؟ رقم 9. هقول له سيلز اي كوما 9، يعني العمود التاسع، واقفل القوس بتاعك. ماله؟ قول له بتساوي الاي اللي هو رقم الصف ناقص 4. ليه ناقص 4؟ مش الاي ده رقم الصف، احنا هنقول ان رقم الصف عندنا اول صف رقم 5، هطرح منه 4 يبقى اول واحد عندي هيبقى رقم 1 واضغط انتر. تعالى بقى نرجع للشيت بتاعنا تاني، هنقفل محرر الاكواد. ادي الشيت بتاعي، بص اول ما بضغط الكود بيشتغل معايا على طول. طب تعالى كده نحذف رقم 5 اللي هو هنا فريد وهنا فريد، المسلسل بتاعه 5. هنشوف كمال ده المفروض ان هو يبقى رقم 5 هنا، وكمال ده ياخد رقم 5 هنا. هنضغط ديليت، اتحذف على طول. اول ما عملت كليك في الشيت بتاعي المسلسل بتاع كمال بقى رقم 5 مع ان كمال ده كان رقم 6. طب تعالى نحذف كمال ونشوف محمود ده هيبقى رقم كام. محمود هنا رقم 6، هنخش هنا نحذف كمال ونشوف محمود بعديه هيبقى رقم كام. هقول له ديليت، محمود هو اللي بقى رقم 5. اذا الكود بتاعي شغال زي الفل. علمتك في الفيديو ده التسلسل التلقائي بطريقتين. الطريقه الاولى عن طريق معادله رو، وقلنا مميزاتها ايه وعيوبها ايه. مميزاتها انها سهله، عيوبها ان لو اي حد جه في الخليه اللي المعادله مكتوبه فيها وعملنا ديليت هيبوظ لك المسلسل بتاع الجدول كله. هنا عملناها بطريقه الفي بي اي. الميزه فيها ان هي مش هتخلي الشيت بتاعك تقيل، لان المعادلات بتتقل الشيت وبتخليه يهنج، وكمان محدش هيقدر يحذف لك الكود من هنا لان انت حاطط الكود في محرر الاكواد. ويا حبذا لو قفلت محرر الاكواد بتاعك بكلمه سر محدش يقدر يخش عليه. في نهايه الفيديو بشكركم على حسن المتابعه، وبفكرك لو ما اشتركتش في القناه الحق اشترك، فعل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تحياتي وجيه العسكري.